عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم بحلقتنا الجديدة، واليوم هي كيفية حل برنامج Build for Minecraft، واللي هو كيف يعني تبني بيوت ماينكرافت. يعني شباب، راح مثلا تروح للاعداد، اذا منا للاعدادات، لا لا، لحظة، نروح للضبط. طبعا ضبط، تروح للغة والادخال، اللغة والادخال، اللغة، تحول اللغة انجليزي، English. هاي شباب، هسه من حولنا اللغة راح نروح من حولنا اللغة راح نروح لكم نسوي يعني البرنامج. نروح نطب على هاي. من طبينا، يعني مثلا نريد نسوي هذا، مثل هذا شباب، مثل هذا القصر، تدوس next. مثلا انا هاي قرية مالتي اللي اريد اسوي بيها، هاي سويت بيه مشتبه. هسه جاي يحمل شباب. يعني الطريقة كلش سهلة ومختصرها الكم كلش شباب، يعني برنامج كلش حلو. طبينا على open ماينكرافت، open شباب. هي حل المشكلة كلش صغيرة وحلوة شباب. هسه هنا من احط برا القصر مبني، وانا باني قصر قبل شباب. هذا هو هذا شباب. شوفوا شباب، انا باني هذا وباني هذا قبله. حاليا انا على شوفة عيونكم هذا، والنوبة قبلها باني هذا. يعني شباب، كلش حلوة قصور تبني، يعني هو هذا الحلو بيها قصر، يعني شلون تبني ما ادري. وشكرا لكم شباب للمتابعة، والى اللقاء. واذا تردون اعرض لكم يعني شي بعد افضل واحسن، بس علقولي بالتعليقات، وان شاء الله انا انشر لكم المزيد من الفيديوهات. شكرا لكم.